السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا إخواني أخواتي المغاربة داخل وخارج أرض الوطن. كنهضر معكم مع سالا الماتش، رانا قلبي غادي يطرطق والله العظيم، ودوماج دوماج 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 والله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الفريق ديالنا لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. تحية لي باريور العرب والافارقه اللي كيدعمونا ويشجعونكم. جو باس لو ريميرسيمون ا تو لي باريور دي موند كي نوز انكوراج. تحيه وترحيب بالاخوات والاخوان اللي ضافوا جداد للقناه، كنقول لكم اهلا وسهلا ومرحبا بكم وسط خواتاتكم وخوتكم في قناه الاصدقاء، قناه الاهل والاحباب، القناه اللي كنفوجوا كنضحكوا كنشطوا فيها، القناه اللي نصلوا فيها الرحيم وكنوسيو فيها بعضنا، القناه اللي كنستافدوا فيها معنويا وماديا. لاول مره غيشوف القناه ديالنا يضغط على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا منا كل جديد. اخوات والاخوان ديالنا اللي كيكونوا دائما وراء الستار، كنتمنى انكم تشجعوا القناه ديالكم وتدعموها بالبصمه بالاعجاب وبالبارطاج على اوسع نطاق باش القناه تعرف ان شاء الله. وكنقول لكم شكرا لكاع الناس اللي كيدعمونا ويشجعونا واللي كيحبونا في الله. تحيه للجاليه المغربيه كذلك من هذا المنبر، الناس اللي كتشوف دائما الفيديو ديالنا بنهار، كنتمنى اللي دخل كيستافد مع القناه ما فيها بس يشجعها ويدعم القناه ديالو بالبصمه بالبارطاج. سمحوا لي والله الا رانا جد منفعل قسما بالله، قلبي غادي يطردك. ايوي بون، كي داز النهار ديالكم اليوم؟ داز بخير؟ شفتو الامور كانت مزيانه، لابواط نوار كانت مزيانه، لا ديرنيير مينوت كذلك. بالنسبه كان ان اوردر ديال التيرسي في لا سيليكسيون، كان ان ديزوردر ديال الكوارتي، كان عندنا الكينتي بار سوبر لا سوربريز. نتمنوا انكم تكونوا استفدتوا ان شاء الله في هذا النهار هذا. غادي ندوز ان شاء الله الكانتي ديال غدا. قبل ما ندوز ليه غنقول لكم راه غيكونوا نويطات في الاخر ديال الفيديو، تبعوا الفيديو ديالكم حتى الاخر ان شاء الله، ونتمناو ان الامور تدوز بخير وعلى خير وتكون كل شيء بسلام ونستافدوا كاملين ان شاء الله. بون، ما غنقولش لكم الرويقه والستيلو والدكيكه، ما يركزوا مع الفيديو. اللي غادي نقول لكم هو ركزوا مع الفيديو، لان كما كنقول لكم حنا دائما كنوصلوا لكم المعلومه بكل صدق وبكل امانه، ما كنبخلوا عليكم بوالو خوتي خواتاتي. كنتمنى من الله سبحانه وتعالى يجعلنا سبب ومفتاح ربح لكم، وغنكونوا جد السعداء ومن القلب الخالص. الله يجيبها سمينه للجميع. دعوتكم لاخوكم فتحي حسن، وكذلك تشجيع القناه بالبصمه والبارطاج. وغادي نمشيو دابا باذن الله الكانتي ديال لو 12 2021 اللي غادي يكون ان شاء الله في فانسن ريونيون 1 كورس 4 سي د لاتلي 2850 متر غراند بيست. كاينه اون سول ليني، يعني ما كاينش الروكيل، كلهم غينطلقوا من صف واحد، يعني ما كاينش ديك 25 متر. دونك سي د لا سوندري دي دير تيران غيكون بون ان شاء الله. لا كورد ا غوش 17 بارطون 17 متباري. الديبار ان شاء الله غادي يكون 15 15 3 و4 بالتوقيت ديال المغرب الزين الغزال الجميل الحبيب به بمواليه، اللي كنتمناو من الله سبحانه وتعالى انه يحفظه وينجيه من كل مكروه. لا كورس غادا تكون ديفيسيل افيك اون ايطوال، يعني المؤشر ديالها 7.5،
هذا دليل على انها ان شاء الله غتكون في يعني في المتناول الى خدات الاتجاه الصحيح ديالها، خصوصا وان هاد اللي شوفوا 17 اللي مشاركين غدا كلهم معروفين عند لي تيرفيست، عند لي باريور. كيبقاو بعض يعني روتوشات كما كنقولوا، هما ان شاء الله اللي غنحاولوا اننا نديروا بهم لا ديفيرونس، ماشي نديروا بهم، درنا بهم لا ديفيرونس باش خرجنا لكم بالمعلومات اللي غادي ندوزو دابا ان شاء الله. غادي ندوزو لا بواط نوار ديال لاشين كالعاده. لا بواط نوار دو لاشين فاتحه سانتورف بور لو كانتي دو 12 2021 اللي غتكون في فانسن اي كوم سوي. الارقام الاربعه للعلبه السوداء الخاصه بقناه فاتحه سانتورف كالاتي: 17 1 5 4. جو ريبيت: 17 1 5 4. les 4 numéros de la boîte noire de la chaîne. غادي ننتقلوا ان شاء الله la dernière minute. La dernière minute de la chaîne, le numéro 17. رقم 17. Le cheval accompagné, le numéro 1. الرقم 1. Les supplémentaires 14 et 13، يعني الأرقام الإضافية 14 13. الو نزهة، الو نزهة، كتسمعيني؟ الو نزهة. بازير سلم عليك السلام الاول حار وبتعنيقة، وسلم عليك بازير بالثاني سلام عادي، ولكن كنظن فيه ريحة الغدر. وسلم عليك السلام الثالث من اتساع فقط. دونك تبارك الله على نزهة، وتبارك الله على جميع المتتبعين والمشاهدين ديال القناة، لان نزهة كتسلم على تسول على بازير واش سلم عليها ولا لا. بون غادي ندوزو ان شاء الله دابا ونمشيو la méthode du jour. La méthode du jour nous a donné deux numéros. Ces deux numéros, soit un, soit deux, soit aucun à l'arrivée, sont comme suit. الطريقة النهارية عطينا جوج ديال الأرقام. هاد جوج الأرقام يا واحد يا جوج يا تا واحد على l'arrivée هم كالآتي: جوج 13. إذن جوج 13 يا واحد يا جوج يا ما تشوفو تا واحد. 2 et 13 soit 1 soit 2 soit aucun à l'arrivée. غادي ندوزو دابا ان شاء الله وغادي نمشيو لا سيليكسيون ديال لاشين.
La sélection de la chaîne Fatiha Saint-Turf du 8 numéro pour le quintet du 12/12/2021 est comme suit. الأرقام 8 لقناة فاتحة سانتيرف لخماسي يومه 12/12/2021 à Vincennes 15h15 réunion 1 course 4 est comme suit. 17 1 5 4 7 13 14 8. أعيد 17 1 5 4 7 13 14 et 8. نتمناو انه يتحصر هنايا، نتمناو سينو واحد من لي سوربريز ممكن يضاف، ما نتمناو انه يتحصر هنا ان شاء الله. بالنسبه لي شوفو سوربريز دو لا شين لو نيميرو 10 et 15. الارقام المفاجئه ديال القناه 10 15. الله يجازيكم بخير اخواني اخواتي. كالعاده اللي كيشوف الفيديو ديالنا بحال رانا دابا داير معاكم اللايف، اللي كيشوف الفيديو ديالنا في هذه اللحظه هذه يحاول ما امكن، يعني ما غيخسر والو، هو كيتفرج يشجع القناه، يبرك على بصمه الاعجاب، وإلا كان ممكن يدير البارطاج غيكون جد مشكور. ودائما كيبقى هذا فضلا منكم وليس امرا منا، لكن لدعم القناه وتشجيعها باش ان شاء الله قصد الاستمراريه وباش تزيدوا بها القدام وتزيد تعرف. غادي نمشيو دابا ان شاء الله الملاحظه الاخيره ديال لاشين. الملاحظه الاخيره كتقول rien à signaler، لا شيء يذكر، يعني إلا جا سويفي غادي يجيبو اللعب، جا اوتسايدر اون تيت اولا توك اون تيت غيجيبو اللعب، جا اوتسايدر ولا توك اون دوزيام اي تروازيام بلاص او توك او لانفيرس غيجيبو اللعب، دوزيام اولا 3 4 3 5 ولا 4 5 غيجيبو اللعب. مي اون سوربريز ما تحيدوهاش من بالكم بالنسبه لاريفي غدا ان شاء الله. لان ممكن باش يكون 2 ولا 3 ما بين لي زوتسايدر و لي توك à l'arrivée. راه probable 2 ou 3 entre توك et outsider à l'arrivée. غادي نمشيو دابا ان شاء الله وندوزو للنويطات ديالنا. النويطات
عندنا أربعة ديال النويطات. وهاد النويطات اللي كنعطيوكم راه من عند ماليه، من عند يعني من عند لونتوراج ديال العود. النويطات دائما اللي كنعطيوكم ما كنعطيوهمش لكم يعني هكا من عندنا حنا، مي هادو كيكونوا من عند، كنقلبوا عليهم حنا باش كنجبدوهم او كنخرجوا بهم لعندكم. ما كيكونوش ديالنا، مي حنا كنبحثوا فيهم، ولكن راهم ديالنا بويسك ضربنا فيهم تماره وقلبنا عليهم. غير هما كيكونوا يعني من مصدر موثوق، ماشي غير هكا عشوائيين. اولا كنطلعوا نقول لك راه ديفيسيل بلا كما كنقولوا بلا علم، راه ماشي غير هكاك. دونك راه اي حاجه كنطلعوا الا وكنكونوا عندنا عليها معلومات. دونك النويطات اللي كنعطيوكم دائما في الاخر راه كيكونوا من عند لونتوراج ديال لو شوفال. دونك غادي ندوزو للنويطه الاولى. قبل ما ندوزو ليها دائما غنفكركم في البصمه بالاعجاب واشراك القناه او البارطاج ديال القناه. وبالنسبه للابونمون اللي انتريسي بلابونمون 0669 65 53 12 06 69 65 53 12, le numéro de téléphone de la chaîne pour l'abonnement et pas pour le dérangement, et merci. النويطة الأولى يوسف الزرقطوني كتقول لو نيميرو 4. لو نيميرو 4 الرقم 4. لونتوراج ديالو وخاصة المدرب ديالو جد متفائل، جد متفائل، وكيقول لنا باش ناخدوه هاد لوكات اون كونفيونس. pour une place dans les 5. نتمناو انه يكون صادق، نتمناو انه يكون صادق، والله يخلصوا على قد نيتو. غادي نمشيو لو نيميرو 1. هذا الرقم 1 بازير حتى هو كيقول بانه تيق فيه، يعني تيق فيه ثقة نيت، وكيقول بانه الا تعطل بزاف ممكن يدير طروازيام. دونك نثقوا في بازير. غادي نمشيو للنويطة الثالثة. النويطة الثالثة على الرقم 7. هذا الرقم 7 مولاه كيقول بان هاد الكورسة هادي عنده ان اوبجيكتيف، وكيقول لك ديك الكورسة اللي دازت قبل منها ما نديوش عليها لان كانت بحال كيبريباري لهاد الكورسة هادي. دونك لو بيلي كيقول او لونترينور ديالو لو بيلي كيقول بان لو شوفال ديالو رقم 7 راه il peut être dans les 3. نتمنوا انه يكون صادق.
غادي نمشيو دابا ان شاء الله للرقم 13، لو نيميرو 13. مسيو بازير كيقول لكم اودي راه ديفيرا هاد العود هذا بور لا بروميير فوا دي كات، اول مره غيديفيريه دي كات، وغيدير به هاد الكورسه هادي ديفيري دي كات باش يجبدلو داكشي اللي في كرشو، يعني غيخرج منه العجب. قال لك pour faire sortir ce qu'il a dans le ventre. يعني راه غدا يا اما غيدخلو يا اما غيحرق له الموتور، يا اما غيكولي له الموتور، لانه غيسوقو اوفونسيف. وداكشي علاش ديفيراه دي كات، وقال لك بغا يجبدلو داكشي اللي في كرشو، يعني طوبيغ باش غادي يعرفوا بالضبط اشنو عنده، واش في يدو ولا ما في يدوش. دونك يا لهنا يا لهنا، يا غيدخلو يا غيحرق له الموتور. هادشي اللي عطا الله. دونك على ايين ردوا منه البال، على ايين ردوا منه البال. الى هنا اخوتي خواتاتي، استودعكم في امان الله، والى امل اللقاء بكم ان شاء الله في فيديو لاحق او لايف لاحق ان شاء الله. دعوتكم لاخوكم فتيح حسن كالعاده، اللي كيتمنى من الله سبحانه وتعالى انه يكون عند حسن ظنكم، ويكون كيفيدكم، ويكون سبب ربح لكم ان شاء الله، وغنكون جد سعيد. دونك ما عليكم الا تدعموا القناه ديالكم بالبارطاج وبلا جيم، البصمه ديال الاعجاب الخوت. تهلاو ليا فراسكم، تصبحوا على خير، الله يوفق الجميع، والى اللقاء. احبكم في الله، نتمنى انكم تبادلونا نفس الحب